يا حبيبك يا ابو حبيب، يا حبيبك يا ابو حبيب. إيه. بلش بالبابريكا الحارة، بابريكا حلوة، 7 بهارات، ثوم، بهار مشاوي، بهار اوزي، كليل الجبل، جنجبيل، هيل، ملح، فلفل اسمر، بودرة دجاج، خردل، وهاي الثاني. ضل علينا نضيف زيت زيتون. هاي الطنجرة ضفت فيها مي، ورق غار. هون قاعد اجهز الرزات. التتبيلة هي 7 بهارات، اخير ملح. ناخذ قسم صغير من الصلصة لان انا بدي استعمل الباقي بعد. نفرك القلب قبل لا نحط الرزات، كل اللحمة يصلها من هاي الصلصة. نبلش نضيف رز بالوسط، نحط الرزات كلها فوق بعض يا جماعة عشان يكون علينا سهل ان نجمعه. هيك جاهز معانا نخيطه. هون بنبلش نخيط فيه، نضيفه يا جماعة الخير بالمي السخنة. حاليا بدنا نضيف كمان مي حتى نغمره على الاخر. هون بعد ما مرق ساعة ونص، بعد ما اطلعناه، بدنا ندهنه بالخلطة. هاي راح تعمل طعمة مش طبيعية. ندهن اللحمة يا جماعة الخير، دهنها على الداير كلياتها. نضيف كمان ورقة، نجيب الورق الفضي، هيك جاهز للفرن. الله اكبر والعزة لله. حاليا يا حبايبي بنترك اللحمة تستوي على الهدا تقريبا ساعتين بالفرن. بدنا نعمل شوية مفلفلة معاهن، ونعمل برضو لبن. نحمر الشعرية هيك. بعد ما اخذوا لون معانا، شايفين اللون يا جماعة، بنضيف الفريكة وبنخلطهم مع بعض، بنحلوسهم مع بعض دقيقتين، وبننزل عليهن المي. ناخذ من مية اللحمة وبنضيف المي حتى نغمرهن على مرتين، نتبلهن شوية ملح، وبالاخير شوية كاري راح يعطينا لون رهيب. هون اللبن عندي موجود، بخفقه عشان يصير القوام فيه ناعم ناعم. اذا بدكم اياه ما يفرفط بدكم تعملوا نفس هاي الطريقة. عندي هون نص ملعقة طحين بضيفها بالغلاي، الدجاج، ملح، ملح الليمون، زيت زيتون، بضيفهن هون. حاليا راح اغمرهن بالمي واخلطهن كلهن مع بعض. بتعملوا نفس العملية، راح يطلع معاكم لبن القوام تبعه مش طبيعي وناعم ودسم بنفس الوقت. بسم الله الرحمن الرحيم. نضيفهن على اللبن ونبلش نحرك. هون بنضل نضيف مي تنو نرخيهن حسب كيف انتم بتحبوا يكون قوام اللبن. هون لازم نضل نحرك استمرارية باتجاه واحد، ممنوع نتركهن. وهون الفلفلة قاعدة تغلي. هون لما اللبن بيصل لهي المرحلة بتعرفوا انه جهز عمليا، بفور يا جماعة. اشوف الطعم والقوام، الله. هيك يا جماعة مرق عليه اكثر من ساعتين. اللحم يا جماعة كان على 200 فلي. اللبن ما ننسى spice اللي كبسناه، والخيارات برضو اللي كبسناها. اللحظة الحاسمة. يا حبيبك يا ابو حبيب. المفروض يا جماعة انه هذا الخيط ما يعملش مقاومة شيء. ايوه خليني اخذ وحدي. أي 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 أي. بسم الله. الله اكبر، مش مقاومة، شوف لحالها. يا الله شو دسمات. شوفوا يا جماعة الخير المفلفلة قديش دسمة، للقوام تبع اللبن. حط شوي هون. مش ملاحظين يا جماعة الخير، مش قادر احكي، هذا الفيديو عن جد مش قادر احكي، هذا الاكل بخليك تسكت. قريب على اللحم المدخن.